10:30 و11 لارو بالليل، خرجت نتسخن نجيب ال recharge حتى كنت تفاجئ بواحد العصابة اجراميه معاهم كلب مالينوا. الكلب تلاح ليا في الجاكيت ديالي. قلت لواحد منهم مول الكلب، قلت ليه حشومه عليك، الجاكيط عار على من. ملي كنشوف ليه في عينيه ندمت علاش تسولتو، كيبان لي عينيه مشيو، قال لي حشومه عليك. رجع شوية باللور قال لي attaque، ولا الكلب عضني والعصابه ديال دخلوا الناس باش يفكوني. قال لي لا حشومه، هذاك السيد راه ماشي ديال داك الشيء. تتلاحت العصابة الاخرى، ولا الكلب عضني كيجر فيا والناس كيفكوا. طلق مني الكلب مشى تشد في الناس كيعض فيهم وكيجر فيهم، والعصابه الاخرى كيضربوا فيا ولا دفعوني على الموتور طحت على راسي، ضربت في راسي من الداخل. انا دابا كتجيني الدوخه مرة مرة ملي كنوقف. بداو كيدفعوا فيا الدراري، كانوا هما اربعة عصابة اجراميه كتكون.